مساء الخير اخوان اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جمعة مباركة. اليوم ليلة الخميس، غدا ان شاء الله الجمعة. نتمنى لكم جمعة مباركة، تدخل عليكم بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو. مرحبا بكم معنا في قناة روحانيات بنت السودان. ان شاء الله هذا الفيديو نتكلموا فيه شي شوية على الحال، نتكلموا فيه شوية على الملوك، واحد الملك من الملوك. عارفه راسي راني غيبت بزاف. كل ما كنبغي ندير شي فيديو كتجي شي حاجة اللي كتمنعني، ولكن الحمد لله اليوم قلت والله ننزل فيديو من الفيديوهات اللي كاينين الناس اللي كتعجبهم، وكاينين الناس اللي ما كتعجبهمش، كاينين الناس اللي كيبغيوني، كاينين الناس اللي ما كيبغيونيش، ما كيعجبهمش كلامي. كل واحد حر في حياته، ولكن كاينين الناس المتتبعين ديالي اللي كيبغيوني لله وكنبغيهم لله، الناس القدام والناس الجداد تا هما مرحبا بهم. وما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على الزر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديال الفيديوهات ديالي. اليوم ان شاء الله تعالى، بحكم انه اليوم ليلة الخميس، ليلة الخميس عندها معاني كثير وكثير وكثير، يعني عندها دلالات، وعندها نقولوش دلالات، نقولوا عندها روحانيات. بعد شنقول لكم، القيمة ديالها ربانية. هذا ليلة الخميس، صباح الجمعة إن شاء الله تعالى، هذا عيد المؤمنين إن شاء الله تعالى اللي يكون في الأسبوع. وبما أنه عيد المؤمنين، وبما أنه عنده واحد الأسرار روحانية ربانية ما كيعلم بها الله، فيها حتى مخلوقات ربانية كتنزل في هذا النهار اللي كدوز حتى هي واحد الوقيته في الذكر وفي السجود وفي الركوع وفي قيام الليل، بحالهم بحال الإنس. بالنسبة ليلة الخميس، اليوم اليوم الخميس، بالنسبة لعالم الجواد وعالم الروحانيات كينزلوا الشرفاء ديالنا، الله يكثر خيرهم، حتى هما تيكونوا يكونوا عوين للإنس، ويكون الإنس عوين لهم بما يرضي الله. أي حاجة تترضي الله كيتفق فيها الإنس والجن، راها تيجتمعوا على طاعة الله وعبادة الله، لا أكثر ولا أقل. كاين شي حد يجي يقول لكم في حاجة من هادي وحاجة من هادي، ليلة الخميس طرا فيه شي حاجة اللي هي خايبة، أو لا شي حاجة اللي ما لا ليلة الخميس ولا كاع الأيام الله، الإنس والجن مجتمعين على باش يعبدوا الله، وباش كيتعاونوا بيناتهم، باش كما حنايا عندنا محاكم إنسية اللي هي مثلا كاين محكمة الاستئناف، كاين محكمة ابتدائية، كاين محكمة الجنائية، جنايات، راه حتى كذلك في العالم ديال الجن. ومادام نحنا كندويو على المحاكم وكندويو على المحكمة العليا والمحكمة الكبرى، حنا بالنسبة للعالم الجواد كاينة محكمة ديال الجن الكبيرة اللي هي المحكمة ديال الفقيه شمهاروش. هاد المحكمة ماشي بحال كاع المحاكم، لأنه بالعالم ديال الجن وعالم ديال الجواد راه كاينين بزاف ديال المحاكم، خصوصا لا في المغرب ولا خارج المغرب. كاينين الناس كيقولك وعلاش هادشي كاين هي في المغرب؟ لا، ما كاينش هي في المغرب. كاينين بزاف ديال المحاكم كيتحاكموا فيهم الجن العاصي او الجن العاشق، كل محله على حده. كاين محكمة ديال الحومه، كاين محكمة ديال الكحل، كاين محكمة ديال محله الزرقاء، كاين محكمة ديال محله الخضراء، كاين محكمة ديال المحله الصفراء، وزيد وزيد. كل محله اللي كيعرف في عالم الجواد ولا كيفهم في عالم الجواد، او اللي هو وارث الجواد. ما كندويش على هاد الناس اللي عاد دابا دخلوا نعسوا فاقوا وقال لك حكا انا صبحت مقدم، انا صبحت مقدمه، انا صبحت شريف. هاد المهزلة اللي ولات بين قوسين ولات مهزله كبيرة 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 كبيرة، وتيهات الناس كبار، الناس كثار، وتيهات حتى تيهاتنا حتى حنا اللي كبرنا وتزادينا في هاد الحال اللي ولا من هب ودب. تيقول لك انا شريف، انا هذا. وشنو هو؟ عرفتوا شنو هو معنى كلمة شريف؟ واش عرفتوا شنو يمكن معنى كلمة مقدم او لا مقدمه؟ واش عرفتي واش قادرين على الحمل؟ ما قادرين على حتى شي حاجه. هما وتيصحابهم من الحال راه هي فلوس، تيشوفوا حدهم حد نيفهم، كيشوفوش بعيد. جدودنا ووالدينا راه عاناو في هذا الحال وورثوه لينا، ورثوه لينا، وحنا تنطلبوا من الله العفو، وكنطلبوا لكل واحد يعني يبغي ربي يعفو عليه من هذا الحال، الله يعطيه العفو من عند الله، والله يعفو علينا وعلى كل واحد مريض وكل واحد مجذوب وكل واحد مسكون وكل واحد ملايكي وكل واحد مقدم اللي باغي العفو، ماشي اللي عاد زايد فيه عاد صباح نعس فاق حقه محقه راني وليت مقدم. مقدم ماشي هي بالسميه. واش عرفتي شنو هي معنى تقدم؟ واش عرفتي شنو هي انك تقدم على 8 ولا 7 د المحلات؟ واش عمرك جسد واحد كيتصارع فيه شحال من جن وجن؟ ماشي ساهل. ما علينا، نرجعو لموضوعنا اللي هو ديال المحاكم. المحاكم كل قبيلة وكل فئة وكل محله عندها المحكمة ديالها، ولكن هاد المحاكم كاملين ملي كيكونوا شي نزاعات ما بين الانس والجن وما بين يعني كاين شي عاصي او شي متمرد ولا شي مجرم من العالم ديالهم الخفي اللي كيعلم اسراره غير الله، ما كيعلم اسراره حتى شي واحد. يكذب عليكم كذاب يقول لك انا تنعرف هذا اش كيدير ولا هذا اش كيدير من عالم الجن. الوحيد اللي كانت عنده الدراية واللي كان عنده التواصل ما بين الجن هو سيدنا سليمان. سيدنا سليمان هو الوحيد اللي كان عنده، اللي ربي عطاه داك الهبة وعطاه داك الدور ديالو كنبي وكرسول باش يتواصل مع داك العالم. ملي كيتجمعوا هاد، ملي كيكون شي عاصي اولا بعض الخطرات كيكون نزاعات من عند المحله للمحله للمحله، شكون اللي كيحكمهم؟ هو عالم المحكمة الكبرى اللي هي في القيش مهاوش. فين جا في القيش مهاوش؟ كنمشيو من هنا مثلا كنكونوا شدو مراكش كنوصلوا إزلي، كنطلعوا لإمليل، من إمليل كنشد، لأنه ما كاينش شي وسيلة باش توصل لهذاك المقام، ما كاينش شي وسيلة إلا ما كانوش البغال أو لا رجليك، وانت طالع وانت كدوز الحساب وانت طالع لا اله الا الله محمد رسول الله. راه ماشي ساهل، ماشي ساهل باش تجي توصل ديك البلاصة اللي فيها الضريح الا ما كانش عندك واحد الصحة، واحد الجهد روحاني، واحد الارادة باش توصل انه انت طالع في الجبل وانت كدوز الحساب. ومن علامات باش كتبين انه الفقيه، حنايا تندوي على واحد المخلوق اللي هو خفي ما كنعرفوش، ولكن ملي كتكون داخل في عالم الجواد وكتكون عندك العهد بينك وبين دوك الناس، يعني هذاك العهد. ما معنى العهد؟ العهد انك انت كتسلم ليهم وكيسلموا لك انك تكون طبيب ديال طبيب، بمعنى طبيب روحاني. طبيب روحاني كما كان الطبيب في عالم الإنس كان الطبيب في عالم الجن. روحاني يعني كلفوك بهذه المهمة باش تداوي الناس. يعني هاد كما تنقولوا ملي كنقولوا الفقيه، كاين شي ناس غادي يقول لك انت واش انت هاد الفقيه شفتيه واش شفتيه واش شفتيه واش شفتيه؟ ما شفناش، ولكن تعايشنا معاه وحسيناه وكاين العهود بيننا وبينه. وانت طالع كما تنقول لكم نتوما طالعين في الجبل، راه كاين الناس كدوز حسابها، كاينين الناس مرض مساكن كيمشيو يتشدوا تما بالاعوام وبالسنين. وهاد الناس انا شفتهم شخصيا وعرفتهم شخصيا وتحدثت معاهم شخصيا. وكاينين الناس اللي كيدوزوا ب6 شهور ب7 شهور، وكاينين الناس اللي كيكون حسابهم خفيف، الله يجعلو دائما يكون حساب خفيف. كتطلع دي الدواسه ديالك ديال المرضى ديالك بالنسبة للناس المقدميه، ولا كيمشي مسكين المريض يدوز حسابه ويرجع في حالته، كيمشيو يتحاكموا في هذاك المقام، داك المقام ديال الفقيه شمهاروج. الناس المرض اللي عندهم كما نقول لك امراض مستعصيه، عندهم قضايا مع الجن مستعصيه. شنو سبب هاد القضايا، شنو سبب هاد الدواصل اللي كنقولوها كما تنقولوها حنايا في عالم الجواد. هو سببه هما الاسحار، هما العوارض. ومناش كيجيو هاد العوارض؟ ومناش كيجيو هاد العشاق؟ والعياذ بالله كاينين شي مشعوذين قاطعين يديهم من رحمة الله، كتمشي عندهم كتخسر، ولا راجل كيخسر على فلان ولا على فلانة ولا على عائلة ولا على وليدات ولا هذا، كيخسر عليهم 50 درهم، كيخليهم غارقين في متاهة كبيرة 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 بزاف، كيخسروا فيها الملايين على صحتهم. هو الناس ملي كيمشي تما، الا مشيت بالصفا بالنية، كنتي بالصفا وبالنية ديالتك راه كيتقضى غراضك. مشيتي مجرد انك مشيتي، هي مشيتي وبغيتي تستكشف اولا بغيتي انا غادي نتعالج، وهو اصلا الجسد ديالو عامر بالشياطين وغادي بوحدو، راه كيمشي يعاني مسكين تما. علاش؟ هو دائما من الانسان كيكون غادي شي مقام اولا كيكون شي غادي شي محكمة اولا غادي شي بلاصة هكا ديال فيها علم جواد، خصوصا ملي كيكونوا الجواد الصحاح الرجال الكبار، ملي كيكون بحال هكا خاص ضروري يكون عندك شيخك، يكون عندك مقدمك، تكون عندهم مقدمتك. راه قالك الشيخ بلا شيخ عجبه خاوي. لا كاينين الناس مقدميه صبحوا الناس كيما قلت لكم وفاقوا. واش دوزتي المحاكم؟ واش دوزتي تشارعتي باش شديتي ديك البركة؟ على الاقل الا ما كنتيش غتشدها ورثه على الجدود، سير بعدا شوف شنو عندك، ماشي تبقاو تحن. بعدا انا كيضرني خاطري بزاف ملي كنشوف دري صغار، بنات صغار في هاد مواقع التواصل باقي صغار، قالك الترمى والحال. يا وليدي ولا بنيتي ما غتوصل عندك واحد 30 عام ولا 40 عام ولا 50 عام ولا 60 عام ولا 70 عام الا طول ربي العمر، واش عرفتي شنو هي المعاناة اللي غادي تبدا تعاني؟ الامراض اللي غادي الا خالفتي هو عهد من العهود اللي كيكون بينك وبين هذوك الناس، راه ماشي ساهل. كما قلت لكم نرجعوا لموضوعنا، كما قلت لكم ملي كنوصلوا للمقام، الناس اللي ما يمكن لكش غادي تمشي دوز المقام، توصل لذاك المقام وغادي دوز حسابك وترجع، لانه كاين المسافة، كاين التعب، كاين بعدا اصلا ملي كتكون طالع، الا كان كما تنقولوا في عالم ديالنا تينزل هذاك القاضي ديال هذوك الناس، كينزل بالشتا وكينزل بالرعد وكينزل بالبرد. يعني هنا كتعرف بانه الحساب بدا. كتوصل تما كتمشي تصلي ركعتين لله في هذاك المسجد اللي هو حدا المقام، ترتاح، توصل العشية كتدخل دوز حسابك في القبة. القبة ماشي سهلة، راه كاينين الناس اللي كتشوفي الناس كتصرع، الناس كل واحد وحاله، لا اله الا الله. كدوز حسابك في الليل، كتطلع للمحكمة، تشعل داك الشيء، تدفع الدواسه ديالك، مسائلك، كتبدا عالم المشارعه، كمقدم ولا مقدمه او لا هذا طالعين تما مدخلين الدواسه ديال الناس، راه كيجلس يتشارع على دوك الدواسه، راه ماشي ساهل باش تشارع، راه ماشي ساهل باش انك دوز الحكام، صعيب الحال، صعيب الحال ديال بصح. وكتهو تمشي في حالاتك ديك الساعات. الا بغيتي تزور دوك الملوك اللي كاينين تما، كاينه ميرا، كاينه ملكه حاجة، كاين حمو، كاين ميمون، كاينه عيشه، كلها كاينين ضايعين، كاين جناب في دوك ديال دوك الجبال. يعني هذاك انا عطيتكم واحد الملخص كيفاش داير داك، كيفاش كيدوز الحساب، كيفاش كيدوز الزيارة ديالته. الزيارة ديالته هي بشمع والسكر وحليب، كاين لا هادي لا هاديك، لان واحد هذاك القطب من الاقطاب، هذاك واحد السيد رباني كان كيعرف السبحة والتسبيح، كان كيعرف السبحة وكتاب الله والزبيه، ولا كما كنقولوا حنا اللبده اولا الهضوه كي كيصلي عليها. وفي الليل راه كيعطي، كيدوزو المحاكمات ديال كل واحد واحد بواحد، كي بحال كما كيدوزو عندنا حنايا في عالم ديال الانس. هذا واحد النبذه بسيطة بسيطة بسيطة، واحد الدردشة بسيطة على مقام ديال فقيه شماروش اللي كيدوز نهارو كيدوز بالخميس وكيبقى كيمتد حتى العصر ديال الجمعة. كاين انه بالنهار ديال الخميس كيدوزو فيه بزاف ديال المحلات، كدوز فيه المحلة الخضراء ديال الشرفاء، كيدوز فيه الشرفاء اللي هما ديال، تندوي انا على مولاي عبد القادر، وتندوي على مولاي عبد القادر الجيلاني، كندوز على المكاوي، كندوي على بزاف ديال الشرفاء، مولاي احمد. عاد كندوزو للمحكمة اللي كتبدا من 12 الليل، حنا منتصف الليل ديال نهار الخميس، وكتمتد حتى العصر ديال نهار الجمعة. هذاك هو الحكام، تما فين كيدوز الحكام ديال سيدي شمهاروش. نتمنى ان الدردشة البسيطة قصيرة تكون يعني الناس شي وحدين، انا ما تندويش على كلشي غادي تعجبو وكلشي ما غاديش تعجبو، يعني كاينين الناس اللي غادي يستافدوا من هاد الفيديو، وكاينين الناس اللي ما غاديش ينتبهوا ليه اصلا، وكاينين الناس اللي ما غاديش يعجبهم. الناس اللي عجبوهم نتمنى ان يلقاكم الفيديو ديالي بخير وعلى خير، والناس اللي ما عجبهمش كذلك. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله تعالى، مع ماك جديد، مع دردشة بسيطة جديدة ان شاء الله. جمعه مباركه، ونتمنى لكل واحد الشفاء، وكل واحد الله يعفو عليه، والله يعفو عليه حتى هاد الناس اللي عاد داخلين هاد العالم بلا موجب شرع. راه ماشي ساهل، تنقول لكم وكنعاود نقول لكم راه ماشي ساهل. حنا دوزنا سنين ومن حنايا كنطلبوا غير العفو، حنا كنطلبوا غير العفو من عند الله، ووقفوا معنا الجواد وطلقوا لنا سراح. كنطلبوا من الله اللي قصدنا ان شاء الله تعالى يتشافى ان شاء الله، كما تيقولوا يدخل زاويتنا، يدخل زاوية الخير، يدخل لها بالخير والتيسير وبالنيه، راه ربي ما كيخيبوش والجواد ما كيصيفطوش هكاك. نطلبوا من الله الخير والتيسير لجميع المؤمنين والمؤمنات، وكاع المرضى الله يشافيه، اللي عنده شي مرض الله يشافيه، شي مسجون الله يطلق سراحه، شي طالب علم الله ينولو داكشي اللي بغا في خاطرو، اللي قطع البحر الله يرجع لوالديه ولا لعائلته بسالم غانم ان شاء الله تعالى. نطلبوا من الله الخير والتيسير. جمعه مباركه، ودمتم في رعاية الرحمن.